اسهل وابن واخف غوس pistache تنجموا تعملوها. يلا تبعوني. نصبوا 400 مليلتر حليب عليه sachet سكر vanillé. في bol نحطوا زوز اصفر عظم، 100 جرام سكر، 100 مليلتر حليب و50 جرام poudre crème. نصبوه فوق الحليب سخون. كي تبقبق وتطيب مليح نطفيو عليها الغاز ونحطو 50 جرام زبدة ونزيدو 100 جرام pâte pistache ونلصقوا la feuilletée على الكريم باش ما تعملش couche، وندخلوها تبرد مليح في الفريجيدير. بعد نزيدوها 100 جرام زبدة ونركضو مليح. بعد في emporte-pièce diamètre 20 نحطو ال dacquoise اللي حضرناها في الفيديو اللي قبلها، نصبو فوقها الكريم ونحطو رشة فستق، ونعاودو الطريقة هذه مرتين، ونحطو في الاخر كريمة وندخلوها تبرد مليح في الفريجيدير. بعد نغطيو الجناب بالكريمة ونزينو الجاتو متاعنا كيما نحبو. وهكا نكونوا تحصلنا على ابن واخف غوس pistache نجموا تعملوها. وما تنسيوش تعطيوني رايكم في commentaire. وتوا يلا نتعداو لل dégustation.